نحن رجال ربما لا نشعر بفقد الآباء، نبكي يوما تلو يوم، نعم نحن لآبائنا، لكن سلوا الفتاة إن فقدت أباها. اذهبوا لأي فتاة في العالم سلوها إن فقدت أباها، كيف كان والدك لك؟ تراه ملاكا يحن، لا يقسو، لا يضرب. لو كل العالم سبب لها البكاء هو سيسبب لها السعادة، لو كل العالم أبكاها هو سيضحكها، لو كل العالم تآمر عليها سيكون هو في ظهرها، لو كل العالم أراد أن يجتثها من فوق الأرض هو سيقوم بغرسها. سلوا كل فتاة فقدت والدها لتعلموا ما معنى أب. الأب ظله في المنزل يغنيك عن السلاح.